ازاي نعمل صيانه لللابتوب بتاعنا؟ طبعا اللابتوب معروف ان احنا بعد فتره من الاستخدام بتاعه وبعد فتره ما بنشتغل عليه لازم نصين اللابتوب، نفكه، ننظف المروحه بتاعته، سواء مروحه او مروحتين او ايا كان العدد اللي فيه. لازم نغير له معجون التبريد بمعجون كويس. لازم نطمن على الجهاز من جوه ان لا قدر الله ما فيش حاجه مثلا مخلوعه، ام.2 مش في مكانه، ايا كانت ايه المشكله ايه هي. الصيانه دي انا دايما بنصح بيها لو انت شغلك تقيل على الجهاز كل 3-4 شهور، لو انت شغلك خفيف على الهادي من 6-7 شهور ما فيش مشكله. او في الغالب دايما اول ما تلاقي في عندك مشكله في اداء الجهاز، اول حاجه تعملها انك تبتدي تفك الجهاز وتسمي الله وتعمل له صيانه. يلا نسمي الله ونبدا مع بعضنا نعمل الصيانه بتاعه اللابتوب بتاعي النهارده. طبعا والله اللابتوب ده اتمرمط معايا اخر مرمطه في الدنيا، كتر الفك والتركيب بتاعه. هنبتدي نسمي الله ونفك نفتح اللابتوب. هنسمي الله ونبتدي نفتح اللابتوب بتاعنا. رجاء شخصي، رجاء شخصي يا جماعه، الشغل في المكان ده وفي الحاجه دي بالاخص حساس للغايه. استاذنك لو ما عندكش الخبره الكافيه او ما عندكش من الهدوء اللي يخليك تعرف تتصرف مع الحاجه دي، استاذنك يفضل تودي الحاجه دي لحد مختص يعملها لك، بلاش تعملها بايدك. اللي احنا هنتكلم النهارده في حاجات حساسه، احنا هنفك هيت سينك وهنغير معجون تبريد بتاع معالج، هننظف مروحه. الموضوع النهارده هيبقى كبير. استاذنك تكون واعي كويس وفاهم انت بتعمل ايه. ألف ب في صيانة أي لابتوب في الحياة، أول حاجة بتبتدي تعملها بتسمي الله تفصل البطارية عن اللابتوب، سواء شغالة أو مش شغالة. عشان تريح نفسك من السؤال ده، افصل بطارية اللابتوب تماما. احنا هنبتدي نفك البطارية دي خالص من مكانها عشان نشيلها ونوسع لنفسنا مكان، لأن احنا هنفرط اللابتوب ده بالكامل. البطارية بتتشال عن طريق إن أنت تفكها من الأماكن بتاعتها وبالراحة بضفرك أو بحاجة رفيعة جدا تبتدي تفك الكونكتور بتاعها من على المذر بورد. اهو احنا كده معانا الكونكتور تمام. ادي البطاريه كلها ايه. نركن البطاريه على جنب كده. احنا ممكن نعمل اي حاجه احنا عايزينها في الجهاز. انا عن نفسي هبتدي اسمي الله كده وافك الرامات عشان انضف تحتها تحسبا لاي حاجه او اي حاجه متسربه. الكلام اللي جاي ده حساس، انا هقول تاني اهو، الكلام اللي جاي ده حساس جدا ومهم جدا، لازم تكون فاهم انت بتعمل ايه. هنبتدي نسمي الله ونفك الهيت سينك بتاع المعالج وبتاع كارت الشاشه عشان نبتدي نغير المعجون التبريد وننضف الدنيا تحت. هنسمي الله. دايما في معظم اللابتوب هتلاقي في ترتيب للفك. يعني انا مثلا عندي هنا مكتوب اهو، معرفش هيبقى باين عندكم في الكاميرا ولا لا، 1 2 3 4 5 6. هنسمي الله ونفك بالترتيب ده مفيش مشكله. بسم الله الرحمن الرحيم. في الغالب معظم اللابتوبس المسامير بتاعه المعالج وكارت الشاشه ما بتتفكش من الهيت سينك، بتفضل ماسكه فيه. ادي رقم 3. غالبا في الفك ما تلتزمش بالترتيب عادي، هو الترتيب ده مهم جدا في الربط وفي التقفيل تاني. انا برضو لما اجي اركبه هوريكم ترتيب الربط بتاعه بيكون عامل ازاي. هنسمي الله واحده واحده. نبتدي نرفع الهيت سينك. ادي الهيت سينك بتاعنا اهو. طبعا محتاج يتنضف، الله اعلم هيكون باين عندكم ولا لا، بس هو فعلا محتاج يتنضف. والمروحه انا من هنا انا خايف من شكلها. عندنا بيبقى عندنا المعالج وكارت الشاشه طبعا. هنسمي الله كمان ونطلع المروحه، لان انا شايف ان المروحه وضعها سيء جدا الحقيقه، فهحتاج، اللهم صل على النبي، فهحتاج افكها هي كمان انضفها. وبعدين هننضف معجون التبريد ده كله، نحط معجون تبريد كتير. اوه ماي جاد، واو. نحط معجون تبريد جديد ونسمي الله ونقفل تاني بعد ما ننضف الهيت سينك كمان. طيب لو اللابتوب بتاعك فيه كارت شاشه خارجي او عليه بروسيسور قوي، تخلي بالك من حاجه، الثيرمال بادز دي لازم تكون دايما حالتها كويسه، متقطعه متاكله، ما عادتش طريه. يعني انا مثلا دي بدوس عليها اهي، لا لسه طريه مفيش مشكله. ما عادتش طريه، نشفت وبدات تتقطع، لازم تتغير قولا واحدا عشان تقدر تبرد دوائر الطاقه والكومبوننت او المكونات الداخليه. ده انجليزي دي يا مرسي اللي محتاجه انها تتبرد، دي مش محطوطه وخلاص. واياك لا قدر الله اتقطعت واتشالت، اياك تسيبها فاضيه، هتخلي ان هتخلي مرحله الطاقه او المكون اللي هي مغطيه عليه لا قدر الله يا يلمس يا اما هيسخن جدا لوحده وممكن يضرب منك لوحده. الثيرمال بادز مهمه زي ما هي مهمه في البي سي وفي كروت الشاشه، مهمه جدا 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 في اللابتوب. اللابتوب من الطبيعي انه بيتعامل مع درجات حراره عاليه. احنا دايما لما بنيجي نختبر اي بروسيسور لابتوب درجه الحراره 100 عادي مفيش مشكله، 99 95 100 ولا اي مشكله. عند البي سي نوصل ال 70 نبتدي نكلم نفسنا على طول. خليك دايما فاكر كل مسمار انت فكيته مقاسه ايه ومكانه فين، ما تبدلش مسامير جوه اللابتوب هتعمل مشاكل كتير. هنسمي الله بالراحه كده ونفك المروحه دي. طبعا في سلوك ماشيه من جنبها
هنفكها ونركبها تاني لما نيجي نقفل. اللابتوبس اللي بتبقى زي لينوفو اللي مش مخصصه او اللي عليها كروت شاشه الى حد ما مش قويه جدا بتبقى سهله جدا في الفك والتركيب. في اللابات اللي بتبقى معقده بقى تلاقي الهيت سينك فيه مروحتين، ما تنساش تفصل الكونكتور بتاع المروحه اوعاك تشدها على طول لا قدر الله يتقطع منك هتبقى مشكله كبيره. واحده واحده كده اهو بضفرك من الجنبين اهو كده احنا تمام معانا المروحه. طبعا المروحه حالها يصعب على الكافر، محتاجه تتنفض. طيب ننضف المروحه دي ازاي؟ في حل ان في ناس بتفك المروحه، بتفك البنزات اللي في الجناب دي توسعها وتفتح المروحه تنضفها من جوه وترجعها تاني. انا تجربتي مع الحل ده ما كانتش الطف حاجه. انا بالنسبه لي لو انت عندك بلاور مثلا ولا حاجه هتروح مثبت، اهم حاجه مثبت المروحه عشان ما تلفش بسرعه زياده عن اللزوم تبوظ الملف اللي جواها. هتثبت المروحه تضرب فيها البلاور، تضرب فيها الاكاي ايا كان هتضرب فيها ايه، تنضفها خالص. طيب انا بالنسبه لي لا، انا النهارده هنضفها غالبا هنضفها بالفرشه بس. نخلي برضو المروحه على جنب هنا ونجيب الفرشه بتاعتنا. طبعا عندنا اثر مكان المروحه على اللابتوب فيه مشاكل فيه، نسمي الله كده وننضفه بالراحه. الحساسيه ثم الحساسيه ثم الحساسيه واحنا بنتعامل في الاماكن دي ان شاء الله حاجه فاخره. اللابتوب ده ما اتفتحش من يوم ما جه يتنضف. تمام، نركنك انت على جنب شويه ونجيب الاستاذه اللي هتبقى مليانه بلاوي سودا دي. بسم الله. طبعا زي ما انتوا شايفين هخلص بس واشيلها كده واوريكم المنظر تحتها عامل ازاي. طبعا يعني زي ما انتوا شايفين حاجه محترمه، اكيد ده الكلام ده باين في الكاميرا ما شاء الله. طبعا ده حتت اسفنج من اللي كانت عليها متاكله، يفضل ما نوقعش منها كتير. انا عن نفسي بحب اعمل كده. طيب اهي الحمد لله نطفت ورجعت وهي كانها جديده. هنضف المكان ده كده ثواني من التراب. 2000 years later. أزلنا الحمد لله آثار الجريمة عشان نكمل الفيديو بتاعنا. كده أنا بالنسبة لي المروحة كويسة، هنسمي الله ونركنها على جنب ونبتدي نجيب الهيت سينك. يعني المعجون ده ما كانش انتهت صلاحيته إلى حد ما كبير، ولكن بما إن دي صيانة دورية هنسمي الله ونغيره. طيب أنت وأنت بتنظف هنا أو سواء على المعالج أنت بتنظف بحاجة من الاتنين، يا بمنديل ناشف مش وايبس، ركز في الكلام اللي بقوله لك، يا منديل ناشف مش وايبس بالراحه خالص تنظف الاثر بتاع المعجون القديم تماما، يا اما يعني زي ما كنا بنعملها في محلات الصيانه او كده بننضفها بحاجه نوع من انواع البنزين او درجات مخففه شويه من البنزين عشان ما يكونش بيوصل كهرباء، واهم حاجه تنشف كويس جدا مكانه، البنزين بيطير بسرعه. يا اما لو انت عايز تشتغل شغل كويس شويه مفيش مشكله، هات ازازه اكاي ونضف بيها. الاكاي الازرق مفيش فيه مشكله، لان في صاحبي سالني امبارح على ايه الفرق ما بين الايكاي الازرق والاصفر. خلي بالك ان الاصفر ده زيت، الازرق هو اللي بننضف بيه قطع الجهاز من جوه. هنسمي الله كده وننضف الهيت سينك كويس، نتاكد ان هو مش فاضل عليه اي حاجه. تمام، ننضف بتاعه المعالج. وانت عندك شويه بنزين مفيش مشكله انك تحط الفرشه في شويه بنزين وتنضف بيها، اهم حاجه بس تتاكد ان هو نشف طار كله وتمسح مكانه بمنديل او بحاجه. كده احنا الحمد لله اثار المعالج على اثار المعجون على الهيت سينك بقت كويسه. فتحات الهيت سينك محتاجه تتنضف. يا جماعه الكلام ده والله العظيم بيزعل اللابتوبات جدا وهيخليكم تصرفوا مصاريف مش لطيفه. ايه ده؟ ايه اللي انا بطلعه من الهيت سينك ده؟ Come on now, dog. Come on, man. طيب يا الحمد لله كده نطفت اهي. خلاص كده الهيت سينك ده هنلمعه تلميعه خنفشاريه سريعه كده، نتاكد بس ان مفيش حاجه ماسكه عليه، نتاكد ان الثيرمال بادز برضو مفيش حاجه ماسكه فيها، ونركنه هو كمان على جنب ونجيب بقى ايه المطحنه الكبيره.